فين السي خالد؟ هنا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ يا مع الصحيحه، كلشي بخير على خير. تتقوديني وتخرجيني. راك منور سي خالد. الله يحفظك. راك كاين. عا كتقوديني وتخرجيني لبرا. خالد، راك كاين. عا كتقوديني وتخرجيني. ايوا لما قوتكش انت، شكون غنقوت؟ ازيدي. ايوا حنا خارجين اختي، غنشري شي لعيبات. راكم عارفين المراة المغربية متى تكون معروضة اختي، غادا معروضة واحد السابع. الله يكمل عليهم بالخير عائلة راجلي. ايوا غادا اختي ناخذ شي حاجه. زيدي. كنت لبستي هذه شي حاجه. غادي ناخذ شي حاجه، راه لابسه خالد، عرفتي شحال تريكو لابساه. طلعي فوق، طلعي فوق. غناخذ البنات شي حاجة واش غنقول لكم البنات، ولفت سي خالد يعزل معايا هادشي ديال التجميل وديال الوجه، وهذا ضروري خاصو يكون معايا. ايوا هادشي اللي كاين اختي. هضر، مالك؟ انا هادر. هضر. انا هادر قول على شي. الايام انايا. يلا بقاو معنا البنات، احنا فيما مشينا غادي نديوكم معنا، وتفاعلوا معنا الفيديوهات، تفاعلوا معنا فيهم. الله يسهل عليكم، الله يحفظكم. يلا في ماركة وحده اختي، ياك؟ في ماركة وحده. طولتي نشري ما شتي. نطلع لقيت هما كتار هادو. دابا هذا بقى هكا راه مزيان، ما تقيسي والو بنيتي، الله يرضي عليك. مزيان هذا، شتي؟ وهادو اختي صافي ناخذ جوج. سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحيحه؟ كلشي بخير على خير. ما كالسي خالد بان معايا. انا شرفنا. أنا باين، شرفنا بالمعرفة ديالك. شرفنا بوجود ديالك. انا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحيحه؟ ايوا اختي، اختكم اليوم دايرة بالحاله. ايوا واش غنقول لكم البنات، والله الا كنت ندير معكم واحد المقشر ديال الوجه، باش غنقول لكم واعر واعر البنات. دابا نديرو معكم شي نهار، غنديرو معكم ان شاء الله في هاد الايام هادي. ايوا لبست اختي هاد الجريبه، ولبست مع هاد سميتو ديال deux pièces. راكم عارف ما كاينش شي مرا مغربية ما عندهاش هاد سميتو المناسبات. ايوا اختي هادشي اللي كاين. مولفه اختي تنصاوب شعري وكندور بالحالة وكان هادي، بصح اليوم عيد سابع بسيط، ماشي زعما قاعة ولا هذا. ايوا اختي درنا بالحالة ومشينا للحمام. ايوا راكم عارفين اخبار في راسكم، راكم عارفين متى نبغيو نمشيو شي مناسبة كنحتفلوا خصوصا تيكونوا عزاز. انا الناس عزازين عليا والله العظيم، الله يكمل عليهم بالخير. كبروا بيا انا نكبر بيهم، انا هكا قلبي اللي كبر بيا تنكبر بيه. ايوا اختي انا غادا عندهم فرحانة، وغادي بيا السي خالد. هاد البنت البنات راه بنت السي بنت من خالد، بنت خالتك. خالتي. بنت خالته، بنت السي، بنت خالت خالد. ايوا غنمشيو اختي، وانا راه هاد خالد هذا خارج عليا. مشيت عند مول الحانوت، راه خالد هو اللي قال لي شكون هاد خالد؟ قلت ليه راه راجلي، راه هاد المرة واخا نقول لك خالد ما تجيب بلا ما تبقى تحكر، والله الا تنحشم. والله تنبغي تنعيط. وتنبقى نعيط، خالد، راه يا خالد خلص خلينا نمشي في دابا حالي. كتبقى تعيط ليا في حيت دابا انا مولفه، الانسان ملي تيكون معكم في الدار ديما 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 كتولفي. ايوا دابا فين ما نعيط نعيط بسميتو. ايوا هادشي اللي كاين اختي، وانا غادا دابا يا وما نكذبش عليكم البنات، ما غاديش نصور حيت احتراما للناس، ماشي بحال فهمتوني، الناس ما تتكون مخلطه، وخا الناس اللي غادا عندهم زعما متفتحين وماشي شي وحدين دايرين، ولكن لا فهمتوني. لا لقيت شي في جيوه راه نصور، ما لقيتش شي في جيوه ما شفتونيش ما شفتكم. حتى ان شاء الله نمشي للدار ونكمل معكم الروتين ديالي. ايوا هذا اللبان هذا خالد ياك؟ اللبان. اللبان هذا البنات شكون كان عطاه لك؟ الوالدة ياك؟ كانت عطاتو ليه الوالدة ديالو. ايوا هادشي اللي كاين اختي. تقولوا لي اختي هاد اللبان لا شي يصلح، واش يصلح للوجه ولا لا شي يصلح. ايوا اختي حنا غاديين ودايه معايا الزينة ديالي ووليدي تا هوايا، الله يخليهم ليا يا ربي ويخليكم وليداتكم. ديالي لا. ايوا ورياض غيمشي مع بابا، غيمشيو شي قهيوه يتسناوني ولا يمشيو للبحر، ياك خالد؟ والصهد ديال البنات، الصهد اليوم ما نعاودش لكم على الصهد. ايوا اختي سيري. وان شاء الله مناسبات جايين في الطريق ونشاركوا معكم اختي اي حاجة، وغتخرج لكم هند السلاويه ب look جديد. خالد غنصدمكم البنات، غنصدمكم وتقولوا هادي راه ماشي هند، هادي راه وحده اخرى. ولي وحده اخرى. ها؟ وليت وحده اخرى. اه اش كي تيقولوا ليها هادي ولات وحده اخرى. يلا هذاك ماشي بغاني. الله يهديك. حارس. حارس. يلا البنات بقاو معنا ان شاء الله، حنا غاديين. وهضر السي خالد ياه. وانا الشيفور، انا خصني نشوف الطريق. والشيفور وهضر قال لك الشيفور عينيا غادي نمشي. ياك. خصنا نشوفوا الشيفور خصو يكون خاصو يكون مركز على عينه على القرص. دابا خالد في السوقان راه ما يهضر في لا في التليفون، الماكله. شي التليفون واخا يطردك ما يجاوبش، تيقول لك الهضرة ما كايناش. والماكله في الماكلة والله ما يجاوبك، ما يجاوبش فيك تشوفها. تيحني راسو ولا صد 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 ينوض عاد يقول لك اش قلتي شنو. هاني دابا عاد اجي نهضروا اجي. وهي في الحقيقة راه الماكلة الصحية هي بنادم يسكت. انا دابا خاصني نهضر وناكل تجيني حلوة، ما شو علاش ما ولفتي وصافي. ايوا اختي درنا بالوجيه شوية، درت عي fond de teint خفيف ودرت هذاك الشيء هذاك اللي شيت معكم البارح والعكر. واخا البنات هذاك العكر ديال 24 ساعة كيخسر الفم وحق الله. انا راه زرقوا لي، ولكن راه ملي كنت بنت كنت كنديرو غير المناسبات ماشي زعما، ولكن كيزرق الفم. انا دابا عاد نبدا ندير هذاك المقشر ديال الفم باش يحيد لي داك الزروقيه. ايوا هادشي اللي عطا الله اختي انا شاركته معكم. ايوا واحد الصهد ديال البنات كي داير، يا ربي تبرد علينا يا ربي. جا الشتا ما تنقدو عليه، جا الصيف ما تنقدو عليه. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. وهاد جوهره البنات والله الا البنات خيطتها، كنت غندير قميص، mais قال لي الخياط راه ما غتجيش، راه ما غتجيكش، غتجيك قصيرة. وقلت انا اش بغيتها قميص ما تجيني قصيرة، ديرها لي خويا جلابه. اللهم جلابه بعدا بالقب ديالها وتجي لحد القد بعدا. دابا نخليها على المناسبات، تمشي بها المناسبات، ما كنتسخر بها. ما راكم عارفين الجوهرة كتبقى نسى مسكين شي حاجة. ولا راه شي بغا يحيد من الطريق. هو تابعو. دابا هاد البلاصة فين خالد هاد البلاصة؟ بن عويش. وراه خافو مسكين لا يهرب. لا. ايوا اختي حنا في بن عويش. البنات صحاب الواد راه غيعرفوا فينا بلاصة بن عويش. ايوا اختي قولوا لي في كومونتيرات كي جيتكم. وكنشكر البنات اللي في المدرسة صحاباتي اختي، كنشكركم بزاف. والكومونتيرات الزوينة في حالكم، الله يسهل عليكم. راه كنحاول نخدم باش نرضي الاذواق ديالكم، وخصوصا دابا المناسبات. وهذا مرات وجبت تنبغي الانسان اللي كان غادي يمشي مناسبة ولا هذا تنتفرج بحال تيعطيني، بحال تيدير فيا واحد الحماس. يلا صلاو. يلا البنات تنتلاقاو. ها نتوما وحكا شنو الصويك ديالي ها هو اختي، راه d'origine هذا اختي. ها نتوما تقولوا تحقروني اختي، ها نتوما راه d'origine، راه معروف هاد الماركة هادي. يلا البنات بقاو معايا. نوريكم شنو هاي جرثومة. ياك انا جرثومة. الجرثومة الصغيرة. ها؟ الجرثومة الصغيرة. يلا بركي بركي بركي. يلا باقي هذا. شتي؟ Так. صافي هانتي ديري بحال هكا.